السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت. نقدر نعمل منها بطانية بيبي أو مفرش سرير أو مفرش سفرة أو كمان ممكن ندخلها في شال مستطيل. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم معاكم خيط فوق متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أكون مجموعة من السلاسل. بجيب الخيط بسيب منه مسافة وبلفه حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. علشان ابتدي أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5 6. ونقدر كمان نبتديها بدائرة سحرية، يعني البنات اللي بتحب تبتدي دائرة سحرية ممكن، والبنات اللي بتحب تشتغل بسلاسل ممكن. هسيب ال5 سلاسل اللي في الآخر وأروح لأول سلسلة بدخل في الحلقة الأمامية ألف الخيط وأخرج منها ومن الحلقة اللي على الإبرة بغرزة منزلقة. زي ما احنا شايفين بالشكل ده اتكونت عندي الدائرة. داخل الدائرة برتفع 3 سلاسل اللي بتكون عندي بعتبرها عمود بلفة أول، وداخل الدائرة بنشتغل كمان 15 عمود بلفة، بيكون المجموع معايا في النهاية 16 عمود بلفة للراوند أو السطر الأول. 1 2 3 وهعتبره عمود عندي هنا، وبدخل اشتغل 15 عمود. طيب بنشتغل العمود ازاي؟ العمود بلفة بسرعة كده. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط بيكونوا حلقتين، ادخل الفراغ تحت الدائرة تحت السلاسل ومعايا كمان طرف خيط البداية. ألف الخيط وأسحب وأخرج. عندي على الإبرة 3 حلقات بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منهم. بكمل كده 1 2 3 4 5 6 وبكمل لغاية ما أكمل 16 عمود. كده وصلنا لنهاية الراوند وبقى معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. في تالت سلسلة ارتفاع بروح بدخل وبخلي معايا كمان خيط البداية بكمل إخفائه، أسحب الخيط وأخرج من تحت الحلقات دي ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. طيب في نفس المكان هرتفع كمان 3 سلاسل وهعتبرها عمود بلفة وهشتغل بعديها كمان سلسلتين، يعني بداية السطر أو راوند رقم 2 بيكون عندي 5 سلسلة. 5 سلسلة بيكونوا تكوينهم ايه؟ أول 3 سلاسل بتكون عمود بلفة، والسلسلتين اللي بعدهم المسافة ما بين العمود الأول والتاني. ده كده 1 2 3 وبعتبرها العمود. 4 5 دول السلسلتين اللي بعد العمود. هروح للفراغ رقم 2 اشتغل عمود بلفة وبعد منه سلسلتين 1 2 والعمود اللي بعده عمود بلفة بشتغل فيه في الفراغ الصغير دوت اللي بيكون فوق العمود وبيكون تحت حرف الفي. بيكون عندي ضلعين على الإبرة أمامي وخلفي. عمود سلسلتين 1 2 وهكذا لغاية ما اخلص ال16 عمود. بشتغل عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين لغاية ما يخلص معايا راوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد العمود رقم 16. اخدت سلسلتين وفي تالت سلسلة من الارتفاع 1 2 3 بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. السطر او الراوند اللي جاي مش هنشتغل فوق الاعمدة، هتجاهل تماما الاعمدة ومش هشتغل فوقيها، هشتغل فين؟ فوق السلسلتين. يعني همشي بمنزلقة لغاية اول سلسلتين وابتدي اشتغل فوق كل سلسلتين غرزة بوب كورن، غرزة فشار، او ممكن لو حابين تستبدلوا غرزة الفشارة بغرزة الباف بردك مفيش مشكلة، بتدي نفس النتيجة وبتكون حلوة جدا، وفي ناس كتير بتستسهل غرزة الباف. هرتفع 1 2 3 وابتدي اشتغل كمان 5 غرزة عمود بلفة داخل نفس الفراغ كده. 1 2 3 4. لو هتعتبري سلاسل الارتفاع مجرد سلاسل ارتفاع هتشتغلي ال5 كاملين، لكن لو هتعتبريهم من العدد اللي بتشتغليه فبتشتغلي 4 بس. هنكمل احنا الخامس لان انا بعتبرهم بس مجرد ارتفاع. بعد ما خلصت ال5 عمود زي ما احنا شايفين برفع الحلقة الاخيرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، واروح لاول العمود الموجود عندي اللي هما 3 سلاسل ارتفاع لتالت سلسلة. باجي هنا هسيبها طبعا ماليش علاقة بيها، وهروح فين؟ شايفين حرف الفي لأول عمود موجود عندي من ال5؟ بدخل تحت حرف الفي
وبحط تاني الحلقة عندي على الإبرة وبسحبها من تحت العمود الأول بالشكل ده، وبقفل من فوق بسلسلة. بعديها باخد 3 سلاسل، 1 2 3، وبروح للفراغ التاني وببتدي اشتغل غرزة بوب كورن تانية مكونة من 5 عمود بلفة. هنا يا بنات انا ارتفعت 3 سلاسل ارتفاع، ما حسبتهاش من العدد كده. 1 2 3 4 5 عمود في نفس الفراغ. بسحب الحلقة الأخيرة واروح لأول عمود اشتغلته، بنزل تحت حرف الفي واسحب الحلقة اللي احنا كنا رافعينها على الإبرة من تحت الحلقتين بتوعه. بعد كده احنا معانا كده حلقة هلف الخيط واخرج منها، قفلتها بغرزة سلسلة. هاخد بعديها 3 سلاسل، 1 2 3، وفي كل فراغ هيقابلني هروح اشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة، وبنسحبها بالطريقة اللي شفناها مع بعض. هكمل وارجع لكم. في نهاية الراوند بعد ما اخدت 3 سلاسل بروح لاول غرزة بوب كورن اشتغلناها، وفي الحلقة الخاصة بيها بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. برضك في السطر ده بتجاهل غرز البوب كورن، ما بشتغلش فوقيها وبشتغل فوق السلاسل بس. يعني هروح بمنزلقة لغاية السلاسل الأولى وابتدي اشتغل فوقيها غرزة بوب كورن تاني، 1 2 3، وابتدي اكون اول غرزة بوب كورن عندي في الفراغ الاول كده. 1 2 3 4 5. هرفع الحلقة الأخيرة وبروح لأول عمود اشتغلته 3 سلاسل ارتفاع ماليش علاقة بيها، واقفل الغرزة وبعديها 3 سلاسل، 1 2 3. يعني كأني باخد بعد ما يعني وانا بقفل الغرزة الحلقة اللي بقفل بيها بالثلاث سلاسل اللي بناخدهم كأننا بناخد 4 سلاسل. اروح اكون في الفراغ رقم 2 كمان غرزة بوب كورن تانية، خمسة عمود بلف. اسحب الحلقة الأخيرة وفوق أول عمود بدخل تحت الضلعين، اسحب الحلقة اللي سحبناها لفوق من تحتهم ونقفل بسلسلة، وباخد بعدها 3 سلاسل يعني 4 سلاسل بعد ما بقفل من فوق. 1 2 3 4. بروح للفراغ رقم 3 وبكون غرزة بوب كورن تالتة، مش هنقول تانية بقى، نقول تالتة. 1 2 3 4 5 ونقفلها، وبعدها 4 سلاسل. 1 2 3 4، لكن هما 3 يا بنات، انا بقول 4 بالسلسلة اللي بقفل بيها الغرزة نفسها. كده كونا كام غرزة بوب كورن فوق كام فراغ كده؟ 1 2 3 رقم 4. بعد رقم 4 بعمل ايه؟ بس بقفلها وباخد بعدها كام سلسلة بقى يا بنات؟ انا كده قفلتها. بعد السلسلة اللي قفلت بيها دي هاخد بعد رابع غرزة باخد 10 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وارجع في الفراغ اللي بعده على طول اهو، انا اشتغلت هنا بروح للي بعده على طول، ابتدي اكون 4 غرزة بوب كورن. هنا 1 2 3 4، ما بين كل غرزة وغرزة 3 سلاسل. اما بعد رقم 4 باخد 10 سلسلة زي دول بتكون في الزاوية. يعني انا عندي هنا كام فراغ؟ 1 2 3 4، باخد 10 سلسلة وارجع اشتغل 1 2 3 4 بف و10 سلسلة، وبكمل 1 2 3 4 بف و10 سلسلة، وفي النهاية بروح اقفل فوق غرزة البوب كورن الاولى بغرزة منزلقة. هكمل الراوند بنفس الطريقة وبنفس الاعداد اللي اتفقنا مع بعض عليها وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين خلص الراوند معانا اهو. اشتغلنا زي ما شفنا مع بعض فوق كل فراغ من الفراغات الاربعة اللي تحت 4 غرزة بوب كورن، ما بين كل غرزة وغرزة 3 سلسلة، وبنقفلها بحلقة من فوق. وبعد الرابعة بشتغل 10 سلسلة واروح للفراغ اللي بعدها اكون بوب كورن 3 سلاسل، بوب كورن 3 سلاسل، بوب كورن 3 سلاسل، بوب كورن 10 سلسلة.
بعد الرابعة بناخد 10 سلسلة، وهكذا حتى طبعا نصل الى نهاية الراوند. اخدت 10 سلسلة، هروح لاول غرزة كنا شغالينها مع بعض، بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. طيب انا مش بشتغل فوق غرز البوب كورن نفسها، امال هشتغل فين؟ بشتغل في الفراغات اللي فيها السلاسل. عندي كام فراغ هنا؟ عندي 1 2 3. فوق ال3 بشتغل 3 غرزة بوب كورن، ما بين كل غرزة وغرزة 3 سلسلة. هروح للسلاسل بمنزلقة وابتدي ارتفع 1 2 3 واشتغل 5 عمود بلفة، او بشتغل 4 عمود بلفة، بس بعتبر ال3 سلاسل دي عمود. يعني ايا كان انت بتعتبريهم من الاعداد بتاع الاعداد اللي معاكي بتشتغلي بعديهم 4. لو مش بتعتبريهم من الاعداد بشتغل 5 كاملين. 2 3 4. لو انا هشتغلهم 4 هقفل فين؟ هقفل في 3 سلسلة من الارتفاع بالشكل ده. لكن لو بكملهم 5 بقفل في اول عمود عندي. بقفل بسلسلة وبارتفاع 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده وغرزة بوب كورن تانية، بقفلها وباخد 3 سلاسل 1 2 3. هيقابلني اخر فراغ مكون من 3 سلاسل، بشغل فوقيه غرزة بوب كورن اخيرة اللي هي بتكون عندي رقم 3. 1 2 3 4 5. اسحب الحلقة لفوق واروح لاول عمود تحت حرف الفي تحت الضلعين، بدخل وبسحب الحلقة اللي كانت مرفوعة لفوق من تحتهم، وباخد سلسلة بقفل بيها الغرزة اللي هي الأخيرة عندي في الفراغ اللي فيه 3 سلاسل. طيب هنا هيقابلني الفراغ اللي فيه 10 سلسلة، هاخد قبل منه سلسلتين بس، 1 2. وبعد ما هخلص الشغل على 10 سلاسل هاخد بردك كمان سلسلتين بس. طيب بالنسبة لل10 سلاسل دول هشتغل فيهم ايه؟ هشتغل 6 عمود بلفة، 3 سلاسل 6 عمود بلفة فوق ال10 سلاسل من تحت السلاسل بالشكل ده كده. 1 2 3 4 5 6. 3 سلسلة 1 2 3، وارجع تاني فوق السلاسل اكون كمان 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. خلصوا ال6 و3 سلاسل و6، باخد سلسلتين زي ما اخدت قبلهم سلسلتين 1 2. وهروح فين؟ هيقابلني تاني الفراغات ال3 1 2 3. هنا بوب كورن بعدها 3 سلاسل، وهنا بوب كورن بعدها 3 سلاسل، وهنا بوب كورن بعدها 3 سلاسل. وبعد كده باخد سلسلتين واروح اشتغل فوق ال10 سلاسل زي ما اشتغلت هنا بالظبط، 6 عمود 3 سلسلة 6 عمود، وارجع اكرر بوب كورن 3 سلاسل بوب كورن 3 سلاسل بوب كورن 3 سلاسل سلسلتين، وبنروح نشتغل 6 عمود 3 سلسلة 6 عمود، وهكذا حتى نصل الى النهاية. في النهاية بشتغل سلسلتين وبروح اقفل فوق غرزة البوب كورن اللي هي الاولى عندي هنا في السطر بغرزة منزلقة. هكمل لغاية ما اوصل للمكان ده وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية الراوند بعد ما خلصت اخر زاوية اخر 6 عمود بلفة اخدنا بعدهم سلسلتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. فوق اول غرزة بوب كورن بروح واقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل فين المرة دي؟ عندنا كام فراغ؟ عندنا فراغين بس مكونين من 3 سلسلة. همشي لغاية اول 3 سلاسل واشتغل فوقيهم غرزة بوب كورن 2 3، واكمل غرزة الفشارة بتاعتنا. ونقفلها
سلسلة، وبعد كده 1 2 3 سلسلة، وبروح للفراغ التاني والاخير في المكان ده واشغل فيه غرزة بوب كورن. 1 2 3 4 5. اسحب الحلقة الاخير واروح لاول عمود، اسحب الحلقة من تحت الحرف الفي واقفل بسلسلة. طيب لو ناخد بالنا ونلاحظ هنا كان عندنا في البداية 1 2 3 4، خلاص فوق بقى 1 عفوا 5 1. يعني بصوا احنا بنكون ايه اول مجموعة، طبعا المجموعات كلها تحت 16 غرزة. فوق 1 2 3 4، نرجع 1 2 3، نرجع دلوقتي 1 2، وفوق هتكون عندي فراغ واحد مكون من 3 سلاسل هشتغل فوقيه غرزة بوب كورن واحدة بس، وبنبتدي نزود في عدد الأعمدة. طيب في المكان ده انا برتفع كام سلسلة بقى عشان امشي من المكان لمكان؟ باخد سلسلتين بعد ما خلصنا غرز البوب كورن، 1 2، وهروح فين يا بنات؟ فاكرين السلسلتين اللي هم كانوا جنب البوب كورن تحت؟ هشتغل فوقيهم عمودين 2 عمود بلف، اما ان انا انزل من تحت السلاسل او اشتغل في السلسلة نفسها. كده اول سلسلة بشتغل فوقيها عمود، وتاني سلسلة كمان بشتغل فوقيها عمود، هيقابلني 6 عمود بشتغل فوقيهم 6 عمود زيهم. كده 1 2 3 4 5 6. اصبح العدد معايا كام؟ اشتغلت 6 و2 في البداية فوق السلسلتين بقوا 8. طيب عندي هنا 3 سلاسل الزاوية بشتغل فوقيهم ايه يا بنات؟ بشتغل فوقيهم 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود فوق ال3 سلاسل. ال2 عمود اللي على اليمين هيكونوا مع الاعداد مع العدد ده مع المجموعة دي، يبقى المجموعة دي هتكون كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، و2 عمود يبقوا 10، و3 سلاسل هيكونوا في المنتصف، وال2 عمود التانيين هيكونوا مع المجموعة اللي على اليسار. يبقى داخل السلاسل الثلاث بشتغل 1 2، وبعتبرهم مع المجموعة دي وباخد 3 سلاسل 1 2 3، وتاني فوق ال3 سلاسل هم بشتغل كمان عمودين 1 2، وبيكونوا العمودين دول مع المجموعة دي والعمودين دول مع المجموعة دي، وال3 سلاسل بشتغل فيهم زاوية جديدة فوق. هرجع اكمل على ال6 عمود 6 عمود زيهم. انا عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 8. هيقابلني السلسلتين اللي قبل غرزة البوب كورن، بشتغل فوق كل غرزة منهم غرزة عمود بلفة، بقى كده 9، والأخيرة هي ضيقة شوية ننزل من تحت السلاسل مش مشكلة، رقم 10. كده خلصنا زي ما احنا شايفين المكان اللي في الزاوية زادت عدد الأعمدة، ومكان غرز البوب كورن بدأ يقل معانا زي ما احنا شايفين. بناخد قد ايه سلاسل عشان نمشي من مكان الزاوية للمكان اللي بعده؟ سلسلتين، قبلها سلسلتين وبعدها سلسلتين. وهروح اعمل ايه؟ هروح فوق الفراغ ده اشتغل بوب كورن 3 سلاسل، فوق الفراغ ده بوب كورن سلسلتين، وبرجع اكرر تاني اللي انا عملته هنا. بشتغل فوق السلسلتين اللي بعد البوب كورن 2 عمود بلفة، وبعد كده بشتغل 6 عمود بيبقوا 8. بعد كده بشتغل فوق ال3 سلاسل اللي في الزاوية 2 عمود 3 سلاسل 2 عمود. ال2 عمود اللي في البداية بيكونوا مع المجموعة هنا، وال2 العمود اللي في النهاية بيكونوا مع المجموعة هنا. وبعد ما بخلص ال2 عمود المجموعة هنا بشتغل 6 عمود، وبعد ال6 عمود بشتغل العمودين اللي فوق السلسلتين، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين. بنبتدي بعد ما اخدنا سلسلتين بروح لاول غرزة اشتغلناها من غرز البوب كورن فوق الحلقة اللي فوقيها، وبقفل بغرزة منزلقة. طيب دلوقتي زي ما احنا شايفين مش باقي عندنا غير فراغ واحد بس نشتغل فيه غرزة بوب كورن من الشكل الهرمي اللي احنا عملناه. بمشي بمنزلقة لغاية ال3 سلاسل دول، وببتدي اشتغل غرزة البوب كورن 1 2 3، وبكمل غرزة البوب كورن.
4 5. بسحب الحلقة الأخيرة. وممكن على فكرة يا بنات بدل ما نقفل فوق العمود الأول نفسه ممكن ناخد السلسلة رقم 3، بس أنا بفضل العمود نفسه. بقفل بسلسلة، باخد سلسلتين، 1 2. فوق السلسلتين اللي تحت طبعا بنعمل زي ما عملنا تحت بالظبط، بشتغل فيهم غرزتين عمود بلفة فوق كل غرزة منهم عمود واحد كده، 1 ورقم 2. هيقابلني كمان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، هشتغل فوقيهم 10 وبعتبر ده عدد معايا، يبقى كده 1 2 وابتدي اشتغل 10 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ليه بقوا 12؟ مش انتي يا رندا قلتي ان هما تحت بنشتغل 10؟ ايوه، وقبليهم 2 يبقوا 12. وداخل الثلاث سلاسل في الزاوية بشتغل 2 عمود 2 3 سلسلة 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، يبقى الاتنين عمود اللي على اليمين هيكونوا مع المجموعة دي هيبقى العدد معايا 14، والاتنين عمود اللي على اليسار هيكونوا مع المجموعة دي، يبقى العدد معايا كام؟ 12 و2 14. يبقى كده معانا 12. هدخل اشتغل عمودين كمان كده، 13 14. 3 سلاسل وبنشتغل فوقيها زاوية جديدة فوق، وكل زاوية بتكونيها في السطور اللي فوق بتكون نفس الطريقة. فوق الثلاث سلاسل عمودين، 3 سلاسل عمودين، 1 2 3. هرجع تاني اكون عمودين داخل الثلاث سلاسل، 1 2 وبكمل 10 اللي بعديهم كده، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هيقابلوني السلسلتين بشتغل فوقيهم عمودين، حتى ممكن نشتغل من تحت السلاسل مباشرة بالشكل ده كده، 13 14. خلصنا الزاوية، باخد بعدها سلسلتين، 1 2 وبروح فين يا بنات؟ فوق الفراغ المتبقي وبشتغل غرزة بوب كورن واحدة، 1 2 3 4 5. بسحب الحلقة الأخيرة من فوق أول عمود، بقفل بسلسلة وباخد سلسلتين، 1 2 وبكرر اللي أنا عملته هنا هو اللي بعمله في كل الزوايا زي ما احنا شفنا طبعا مع بعض. بعد ما أخدت سلسلتين بروح فوق السلسلتين اللي تحت اشتغل 2 عمود، وبعديهم 10 اللي احنا اشتغلناهم بشتغل فوقيهم 10 زيهم، وفي الثلاث سلاسل بشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، ارجع اشتغل 10 عمود، وبعد كده في السلسلتين بشتغل عمودين، باخد سلسلتين وبشتغل غرزة بوب كورن، وهكذا حتى طبعا نصل الى نهاية الراوند. هكمل الراوند وارجع معاكم نكمل اخر سطر مع بعض، وكل السطور اللي انتي هتكونيها بعد كده هتكون تكرار للسطر اللي جاي فقط لا غير. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين، انتهى السطر زي ما احنا شايفين، وانتهت كمان شكل النجمة بتاعتنا. بعد ما خلصت الأعمدة أخدت سلسلتين وهروح أقفل فوق أول غرزة بوب كورن بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي وكل السطور اللي جاية هتكون تكرار ليه، بتكون بس عبارة عن ايه؟ بتكون عبارة عن عمود بلفة فوق كل فراغ بيقابلني، وبعد كده في الزاوية فوق الثلاث سلاسل بشتغل عمودين، 3 سلاسل عمودين فوق المكان اللي احنا واقفين عنده فوق غرزة البوب كورن. هرتفع 1 2 3 وبعتبر الغرزة فوق الغرزة. هيقابلني السلسلتين بشتغل من فوقيهم سلسلتين، عفوا بشتغل فوقيهم عمودين كده، 1 2. فوق الأعمدة 14 بشتغل 14 عمود، عمود فوق كل عمود يقابلني،
بعد ما خلصت العمود رقم 14 هتقابلني الزاوية فيها 3 سلاسل بشتغل فوقيها 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلف. 1 2 1 2 3. مش عارفة ليه مصرة دايما اقول 3 2 عمود سلسلتين 2 عمود. لا يا بنات هي 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، دايما بتلخبط فيه. 1 2 ارجع تاني هكمل فوق ال14 عمود 14 عمود هيقابلني السلسلتين بشتغل فوقيها عمودين، وارجع فوق غرزة البوب كورن بشتغل عمود، فوق السلسلتين عمودين، فوق الأعمدة أعمدة، فوق الثلاث سلاسل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، وبكمل بنفس الطريقة لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند. في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. بكرر كده. احنا كده عندنا كام سطر كده؟ 1 2 3 4 5 6 7. بكرر كمان 3 سطور. اللي معانا دوت هيبقى رقم 8، وبكرر بعد منه سطرين بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها دي مع بعض لغاية ما بوصل طبعا لنهاية المربع. وبكده بكون وصلت لنهاية المربع النهاردة او نهاية فكرتي النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. طريقة التشبيك بتكون بالخيط والابرة او بطريقة غرزة المنزلقة، وعندنا موجودة في القناة. اتمنى ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وكمان فعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.